بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة إن شاء الله بنعمل فيديو خفيف كده. ده تصليح قطعة من السيارة. التصليح اللي فيها وهو القاعدة بتاعت المسامير متكسرة كلها، فإن شاء الله هنوريكم العمل القطعة دي ازاي. شوف انا هنا اخدت المقاس على ورقة الجنب السليم على كرتونة كده، بظبطه باخد المقاس مظبوط، لازم اظبط تظبيطه مظبوط اهو. بناخد المقاس وهنقيسه تاني ونظبط ونقص ونعمل والكلام ده كله واحدة واحدة كده. بناخد الجنب دوت المقاس بتاعه مظبوط. هنبدأ نظبط المقاس على الورقة. طبعا المقاس ده هيشتغل على الاتنين. هشوف هنا لازم اظبطه مظبوط على الطبيعة بالمقص اهو. بعد ما حددنا وظبطنا برضو بنشوف حاجات زيادة بنقصها ونظبطها عشان يبقى المقاس مظبوط. هنبدأ نقلب الورقة اهي، بدل ما هي حمرا هنقلبها على الوش التاني، هتدينا المقاس اللي هنا بالظبط، لان هنا السوكة دي مكسورة. السوكة دي مكسورة اهو. شوف هنا بقلبها على الوش الاحمر، بظبطها تاني اهو. اهو هنا هقلبها عشان تديني العدلة بتاعتها. كده خلصنا وقصيناها مظبوط. كده جبنا الشعر 3 قطعات اهم، هندخلهم جوه وبعد كده هنلزقهم بشكرتون ونقفل عليهم. تمام. شايف اللزق؟ لما نيجي نلزق اللزق بقى، احنا بنلزق اللزق نص، واجي رافع الشعر بايدي الزقه فين؟ في اللزق عشان ما يهبطش تحت. تمام، دي الفكرة. طبعا اللزق كان فيه مشكلة، وطبعا مش هينفع الواحد يروح يجيب لزق. ادينا احنا لزقنا اللزق وحطينا الشعر تمام تمام. هنفضي بقى البوليستر مع السبداج مع المصلب مع كوبالت كله من الخلطة دي كلها هنفضيها من الناحية التانية. طبعا احنا قفلنا هنا الحوار ده، قفلنا اللي مكان المسامير قفلناه باللزق، وحطينا الشعر ولزقناه في الشعر. وهنحط من الفتحة التانية دي هنصب فيها ونيجي منزلينه. هتبص تلاقي الشكرتون قفل. دي الحاجة الجديدة على فكرة، انا مش بنزلها كده او فيديو بنزله كده، لا. اهو شوف انا هحط من الفتحة دي، بحط فيها البوليستر اهو، فضيته. البوليستر كله بينزل تحت على دي. طبعا اللزق بيقابله بيريح كله والشعر موجود جواه، يبقى كده كله ملا البوليستر اكن احنا عملناه 3 4 طبقات 5 طبقات. يبقى شد من جوه وقفل من بره. دي الفكرة الجديدة واللي اي حد عايز
يتعلمها اهي. دي الفكرة اللي عايز تعمل القعدة، عايز تعمل ممكن تطبقها على جميع اي حاجة. هنعمل نفس الفكرة اهو كده. احنا بنصب تاني برضو كوباية تانية او نص كوباية على اللي احنا صبنا الاولاني، بحيث ان هو لانه هيسمر فيه مسامير. ادينا له شعر وادينا له بلوسر عشان يبقى جامد جدا. دي القعدة بتاعة السبيكر. بنسيبها بقى لما تشد. اهو كده. طبعا بالنسبة في هنا جواها شعر 3 طبقات 4 طبقات. لما تاخد الكمية ديت نص كوباية نص كوباية، تاخد حدود 200 جرام. دي بيطلع. ليه انا زودته؟ عشان هو ده هيتربط فيه المسامير البورمة، ولو خرم بشنيور وعمل بورمة فيه برضه هيشتغل معاه، يبقى بيديله له 10. دي كده يعتبر الجنب ده كده خلصناه اهو. شوف كده انا شلت ايه اللزق، قفل اهو. بدل كان مفتوحة قفلت مليانة شعر وحاجة بسم الله ما شاء الله جميلة. هنبدأ بقى نظبطها، ولو حتة ناقصة ولا بتاع نديها معجون ونروق. ان شاء الله هنعمل الجنبين بنفس القصة ونفس الطريقة. طبعا حتة الشعر بنطيرها بالقطر. وبناخد المقاس برضو. وطبعا بعد ما نخلصها، طبعا خلصنا اللي جوه، الشغل اللي جوه بنشتغل من بره. ناقصة شوية بنقطع لها شعر ونديها برضو، ونديها مادة ونظبطها بحيث ان ربطنا فيها برضو هتبص تلاقيها جامدة من جوه ومن بره، ماسكة في بعضيها ما تخلعش. تمام. حتى هنا انا بالنسبة للشغلانة دي ما عملتش او استخدمتش الفرشة نهائي. ليه؟ لانه كلها يعني بسماكة ونضيفة، وشغلها يعني برضو مريح عن ايه، عن اي حاجة تانية. بس هي ما الا فكرة بسيطة، الواحد بيفكر فيها ويشغلها صح بتلاقيها سهلة جدا وفيها رزق برضو. يعني مش كل الشغل ده فيه رزق. ادينا احنا خلصناه. الواحد بياخد وقته صراحة. الشغل دوت انا بحب ابدع فيه. اللي بيمسك القطعة دي يحس ان هو فعلا عملها زي ما الكتاب. عايز يرشها يرشها، عايز يفيمها يفيمها. هتبص تلاقيها شغل
طالع مفهوش سنت زيادة ولا نقص ولا الكلام ده كله. كل ده نديله، وبعد كده بنصنفره وظبط تشوفوا حاجة بسم الله ما شاء الله زي الفل. اهو خلصناه. وبننضف اي حاجة مسيلة من البلوسر عشان دي بتبقى مشكلة برضو. اي حاجة بننضفها ونخليها نضيفة. وقبل ما تسيب الحاجة، اهو ده مكان المسمار، ده مكان مسمار برضو ربط، دي فيه صامولة. الصامولة طبعا دي حاطط فيها عازل عشان الصب من جوه وبتطلع على طول سهلة. والتانية برضو الجهة التانية حاطط فيها عازل الصامولة. اما الاتنين الحتة اللي ورا دي مفيهاش، ديت هتعمل ليها القاعدة نفس الشغل بتاعنا، هيربط فيها المسامير مباشر على طول. كده احنا خلصنا الجنب ده. شفت جبنا بقى المقاس اهو. الورقة كنا الاول بنحطها تبان الحمراء، لا دلوقتي هتبان الرصاصي. بناخد عليها المقاس الطول والعرض وكله على الورقة دي، بنقلبها. وبعد كده الحتة المكسورة بنعمل ايه؟ بنجيب حتة شعر مثلثية صغيرة كده، ويكون المادة معانا. طبعا الورقة موجودة او الكرتونة موجودة نفس المقاس، بقطع واحط الشعر على نفس المقاس، واحط بلوستر واحط بلوستر وشعر بلوستر وشعر لغاية ما قفلت الحتة الصغيرة دي اهي اللي في الزاوية دي، اقفلها. وبعد كده ابدأ لما اقفلها ابقى اديها ايه شعر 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 لغاية ما دي جمدت تمام تمام. اجي ابص الاقيها الشكل معايا طلع مظبوط مية مية. اجي ماسكه مصنفره بالصاروخ ومروقه تربيعه حلوه، والحمد لله سلمناها واترشت واتظبطت وركبت على العربيه وبقت زي الفل. في شغل بقى زي ده كتير، يعني ممكن بيجيلي فانوس ميكروباص، فانوس اللي قدام اوقات بيكون مكسور، انا بلحمه برضه. يعني بيجي لنا شغل كتير، الاكسدام مكسور، رفرف، دي كل ده بنظبطه. فالحمد لله يعني ايه الامور ماشيه. بس انا حبيت الحته دي لان فيها فكره في الشغل. هشوف يعني ايه، شوف مفتوحه ازاي، الكسر قد ايه. ده طبعا الجنب التاني عملناه. طبعا احنا العازل ده كان عازلنا صواميل، هنبدأ هنا بقى نحط شعر. اهي جبنا الورقة تاني، ولازم الواحد يظبط مرة واثنين وثلاثة واربعة اهو. كده هنبدأ ناخد المقاس بتاعنا. اهي كرتونة طالعة نفس السكة التانية دي ونفس المقاس ونفس الطول. اهي كرتونة طالعة اهي، ظبطتها على الرخامة كده خلاص مظبوطة من ورا وقدام اهو. شايف الطول بتاعها اهو. هنبدأ بقى نجيب شعر صغير ونقصه اهو مثلثات صغيرة، نقص 10 حتات 8 حتات، ونبدأ نحشي فين بدي بالبلوستر، ونديها بلوستر نقطع الحتت دي ونجيب البلوستر وبالعصاية برضو، ما جبتش فرشة، ونقط عليها واشتغل ونقط عليها لغاية ما تفليت حاجة صغيرة مش كبيرة يعني. بس فيها شغل فن، لازم الواحد يشغل مخه. انا لو ما عملتش الكرتونه دي وجيت عملتها مش هتطلع مظبوط، مش هتطلع حلو. انا بحب بصراحه شغلي ارسمه، يعني اللي يتفرج على الشغل يقول لك فعلا الله ينور عليك. فعلا كتير كتير جدا ناس بتيجي و بيعملوا على الشغل كويس جدا.
كده بقى جبنا المادة اهو، بنحطه على الشعر. طبعا الشعر كمية كبيرة، واحدة واحدة. وبنظبط فيها. لازم الواحد يحط شعر ويزود شعر في حاجة زي دي. ليه؟ لأن البوليستر لو حطيته كمية جامدة ممكن يشرخ من السخونة. هو مش رخام صناعي. الرخام الصناعي هو اللي ما بيشرخش، لأنه ليه تركيبة وليه تضريبة كده حلوة، الرخام الصناعي. أما ده البوليستر لو اتحط من غير شعر يطرشق أو يفرقع، يعمل. فلازم نحط شعر لما تيجي تصب حاجة زي كده، لازم نحط شعر. وبعدين نصبيت كمية من البوليستر زي كده في أي مكان، زي مثلا زي الطفاية كده، ما تزودش الكوبل ولا المصلب. ليه؟ لأن الاتنين لو اتفاعلوا مع بعض هيسخن، هيطرشق. أما تديله المصلب بتاعته النسبة بطيئة شوية، هتبص تلاقي يصلب كده واحدة واحدة، يسخن بس ما يطرشقش. تمام؟ يعني هي بترجع برضو لنسبة الكوبل والمصلب، الحاجة اللي بتطرشق دي. يا رب نكون قدمنا معلومة جديدة. يعني بالنسبة للسبيكر دوت او القطعة بتاعت السيارة دي يعني الشغل بتاعها والتصليح بتاعها ممكن اللي يشوفها يقول لك سهلة. لا، مش سهلة لو ما عملتهاش بنفس الفكرة بتاعت انا دي. وفي فكرة تانية بس انا مرضتش اعملها بقى. ممكن تجيب الفوم، الانبوبة الفوم دي، تمام، بدل ما نحط احنا بقى شعر ونعبي من جوه وبتاع والكلام ده كله، ممكن تجيب الفوم وتحط نقطتين فوم، تبص تلاقي نفشه قفلوا لك الخرم ده، تيجي شايله بالقطر ويبقى السد معاك وتحط شعر وتشتغل بيه. لا، انا ما رضيتش. ليه بقى؟ هشوف مفتوحه، لان دي قاعده مكان بتاعت المسامير. القاعده دي لازم فيها سماكه من جوه وسماكه من بره، عشان لما تضرب فيها المسمار ما تطرشقش. وحاجه تانية ممكن بيعمل بورمه، بيربط الحاجه ديت ويعشق فيها مظبوط. تمام. دي الفكره اللي انا عملت المشوار دوت مخصوص عشان كده، عشان قاعده المسمار من جوه سماكه ومن بره سماكه، بحيث تطلع معاك حاجه 10/10. بس اللي بقى عايز شغله يمشي حاله يحط فوم ويقفل ديت، ويجي يعمل له لو مش هيتربط فيها مسامير، تعمل الفوم. يعني اي مصلحه زي كده جات لك حاجه ضيقه مثلا، رفرف، اكسدام سياره سوزوكي، بيبقى طبقتين، هو الطبقه اللي بره مكسوره واللي جوه سليمه، تعبيها فوم وتيجي مدورها، تبص تلاقيها قفلت معاك. تيجي قشطها بالسلاح القطر، تبص تلاقيها ظبطت معاك. تيجي فرش على الشعر وتحط البلوستر ودي وتظبط، تلاقيها زي الفل معاك. تمام. بس انا يا سبحان الله انا عملت دي عشان فيها صنعه وفيها حاجه جديده للناس، يعني فكره جديده للناس عشان تتعلمها ازاي يعمل الارضيه او القاعده بتاعت دي بالمسامير. انا قلت لك على الفكره التانية، لو في القطعه، يعني مثلا عندك قطعه من جوه مش عارف توصل ليها من جوه زي كده، تجيب فوم. الفوم يجي ماليها من جوه، وتيجي قشره وتيجي حاطط الورقه، هتطلع 10/10 معاك. تمام. اما هنا عشان القعده انا بحشيها الشعر، بحشي اهو. شوف بص، حط الشعر وحملاها برضو ما ظبطتش، حملاها تاني واجي ماليها من بره واسيبها تنشف، لان الشعر جوه واخد ماده نشف زي العنكبوت كده. طبعا لما تحط الشعر تاني وتحط عليه شويه ماده هيكلبش في بعضه ويدي لك السماكه. تيجي معبيها من بره زي كده اهي، بديت اعبيها اهو من بره. دي طبعا الناحيه التانيه. الناحيه دي بقى
لو هي ضروريه وحاجه يعني تمام، مش تيجي معبيها، تجيب مثلا نص كوبايه زي دي، معبي ومفضي جوه القطعه، مفضي جوه الثقب دوت الماده، وتيجي حط الشعر بتاعك وتيجي لازقها من بره، هتيجي قلبها، هتيجي راجعه الماده تاني على الشعر، وعلى دي هتقفل لك الفتحه بتاعتك دي. تمام. بس انا ما حبيتش انا اعملها بنفس الطريقه. عشان ايه؟ عشان تربي لي سماكه جوه. وبرضه هنعملها، شوف انا بعمل ايه عشان تعمل سماكه عشان يربط فيها المسامير، لان دي قاعده. انا حبيت اجيب لكم جميع الحوارات او الفكره اللي توصلكم للحاجه الواحد يعملها زي دي، لان دي اللي يشوفها يقول لك صعبه، لان في قاعده هقفلها ازاي؟ لما تيجي تحط الشعر تبص تلاقي الشعر ساقط جوه، هتقفلها ازاي؟ يبقى الفكره بتاعتها لو مش هتربط فيها مسامير، تفضي فيها فوم، الفوم هيملى هيسكر لك المكان، تيجي قشطه يبقى قافل لك المكان، تحط الشعر من بره والصنفره وتظبطه وكده خلصت. لو قاعده زي دي لا، انت تعمل ايه؟ آه لو قاعده زي دي تعمل زي ما انا بقول لك، تحط الشعر وتظبط وتفضي وترجع تاني وتلزق وترجع المادة تاني، وهتبص تلاقيها ظبطت معاك وبقت 10/10. كده انا بنضف الحاجات اللي مكان البلوستر، لان بصراحة الحاجات دي مؤذية جدا لو سبتها ما عملتهاش. كده بقى بنصنفر مكان الشغل، بنصنفره وبنظبطه تظبيطه تمام. وادي اتقفلت، اللي كانت الحتة السوداء دي كانت شكرتون طبع تحت. ادي عملنا الحتة الناقصة، والحتة دي شوف بنظبطها على الرخامة، شايف طالعة؟ لو فيها اي حاجة الواحد ايه بيظبطها بالصاروخ، بيشيل الحاجة الزيادة وبتاع والكلام ده كله بيروقها اهو. شايف؟ يعني لازم الواحد يكون دقي جدا. ادي السن اللي كانت ناقصة اهي اتملت واتظبطت، ادينا بنصنفرها هتطلع نفس المقاس بتاع الزاوية التانية، لان احنا واخدين المقاس ده على الورقة طالع 100 مش ناقصة ولا زايدة، وحاجة بسم الله ما شاء الله مظبوطة. دي الفكرة اللي حبينا نعرفها لكم بالنسبة لتصليح اي قطعة بالفايبر جلاس. طبعا الشغل التاني عادي بالصنفر مكانه بتشتغل بتاع الكلام ده كله، اما دي كجديدة في الشغل او حركة جديدة او يعني زي ما بيقولوا سر صنعة، اهو ده يعني الحاجة ديت. يعني مفيش حد يجي يقول لك عليها، يقول لك انت تعمل كده وكده وكده والكلام ده كله، محدش هيقول لك. لا، انا حابب ان انا ادي المعلومة كاملة، واللي ان شاء الله يستفاد، اللي عايز يستفاد هيستفاد وهيتفرج. ويا ريت تكملوا الفيديو للاخر
واتفرجوا عليه، ويا رب وصلت، يكون وصلت الفكرة. آه، علشان يكون كل واحد يشتغل او كده بالذات خبرة في حاجات زي كده. ممكن تقابلك حاجات زي دي في الشغل، خلي بالك، وكتير هتقابلك برضو نفس القصة لقطع تانية غير دي مكسورة، بتظبطها وبتشتغل فيها. هشوف كده انا بايه بقيسها على المسطرة. شوف باخد المقاس على المسطرة، وبرضو باخد الحاجة العدلة، اشوف الزيادة فين والكلام ده كله، بحطها عليها مظبوطة، عشان الحتة الزايدة بشيلها عشان تظبط مع بعضها. كده دي تتاخد، يعني احنا ان شاء الله ايه، دي تتاخد وبتتاخد وتتعمل معجون، او لو عايز يرشها ويظبطها عند الراجل بتاع الدوكو، هيظبطها تظبيطه تمام، ورشها هتطلع زي الفل، ما فيهاش اي ما فيهاش اي حاجه. وادي الجنب التاني برضو بنظبطه. ولو عايزه حته معجونه برضو هنديها، يعني حاجه ناقصه بتاع سوسه دي هنعمل حته معجونه وهنديها لها ونظبط اهي. ادي المعجونه دي بالسبيداج والبلوسر بس، والكوبل يا ريت يعني الكوبل بتزوده شويه بحيث ان هو يشد معاك ويبقى جامد. ادي كده بنعملها معجون، حتة الزاوية السوكة اي حاجة ناقصة بتاع معجونة بنعملها بنفس المعجونة، ونسيبها تشد ونصنفرها ونبدأ نظبطها ونسلمها للزبون. شايف يعني انا ممكن اسيب اللي انا بعمله ده، ممكن اسيبه، لا انا بحب اسلم حاجتي اللي بالشغل، خدت عليها فلوس، من اخذ اجرا فحسب الله في العمل، خدت عليها فلوس اظبطها له زي ما قال الكتاب. هو بقى يرشها ما يرشهاش يفيمها، هو حر، ما راحش اسيب له حاجه ناقصه. اهي شايف المعجونه، يعني الواحد ما بيهملش في شغله ابدا، وده المفروض اي واحد ما يكسلش في الشغل بتاعه، بدام اخد عليه اجر لازم يعمله زي ما بيقولوا من اخذ اجرا فحسب الله بعمل. يبقى الانسان يعمل الحاجة الصح واللي ربنا قدره عليه، وما يغشش ويكلفتش والكلام ده كله. اهو السبيكر بتاع السيارة خلص، هو الراجل كان هيرميه، فسأل مين اللي مين بيصلح الحاجة دي، قال لك فلان جالي. الراجل خلصنا له الشغلانة وخدها وما شاء الله ركبها تمام تمام. الحتت دي برضو في فيديو صغير برضو تاني تصليح قطعة صغيرة انا هنزله ان شاء الله بعد ده، وبعد كده ان شاء الله بننزل الفيديوهات بتاعت العتب. عملنا القالب بتاع العتب ان شاء الله، منتج والعتب وكله، وطالع بسم الله ما شاء الله حاجة جميلة جدا.
وكده بدينا ننهي ان شاء الله القطعة وخلصناها وتمام التمام. يا رب يعجبكم وكله يستفاد من الفكرة جميلة وفكرة جديدة حلوة جدا، تستخدمها في اي تصليح حاجة يكون مزنوقة معاك، هتاخد الفكرة دي هتظبط معاك 100 وبعدين قاعدة جامدة، لان ده الشعر بره وجوه الاتنين ماسكين ببعض في النص، ما يفصلش ابدا ابدا يفصل. طبعا المعجونة دي بعد ما حطينا الشعر وظبطنا وصنفرنا وروقنا، حتت واطية حتت مش عارف سوس بتاع الكلام ده كله بنعملها على اساس ايه؟ تبقى شكلها ظريف جدا وتبقى حلوة، حتى الزبون لما ياخدها إيه يبقى شكلها حلو وجميل. يا رب يكون المعلومة برضو وصلت والحاجة الجديدة وصلت، يكون خدنا خلفية عنها، ويا رب يعجبكم الفيديو. وما تنسناش بالدعاء واللايك والاشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.